يا جدعان، ده هياكل من غير ما يصور الاكل. ايه يا عم اللي انت بتعمله ده؟ شكل النت عنده باظ ده ولا ايه؟ الموبايل بتاعك بايظ؟ ما تقولوا حاجه يا جدعان. ايه ده؟ شكله كده. شكله ما عندوش نت ولا عنده واي فاي، مش عارف هينزل ستوري ازاي. قول لنا يا عم، انت ما عندكش انستجرام ولا ايه؟ امال هتنزل ستوري ايه على الانستجرام؟ مش فاهمك انا. في حد ياكل كده؟ مش معقول والله، مش معقول. انت شكلك في حاجه غلط كده. لا ما ينفعش تاكل من غير ما تصور اكل. ازاي مش فاهم. الواي فاي بايظ عندكم ولا ايه؟ لو معكش باقه انا افتح لك يا عم باقه، لكن ما تعملش الحاجات دي. فهمني يا عم، ايه اللي انت بتعمله ده؟ قول لي يا عم افتح لك كود سبوت. انت النت عندك بايظ ولا ايه؟ موبايلك باظ؟ كاميرا بايظه ننزل نصلحها. كاميرا باظت؟ في ايه يا عم؟ نتجمع من بعض ونجيب موبايل. مالك؟ لكن هتاكل لي كده؟ مش هينفع. 1 hour later. شكرا جدا على مشاهدة الفيديو. ما تنساش تشترك في القناة. اوعى تنسى تشترك في القناة. ولو في واحد صاحبك ما بيعديش عليه أكلة غير لما يصورها، فانت لازم تبعت له الفيديو ده.